السلام عليكم الزول فلاوني مراك وإذا كي تولين أحبيبي دوران ذاك توليم une image réelle paradisiaque مريم دوكل واكو la verdure ودرار ديال نتفسود. السلام عليكم. Toujours une randonnée en solo. اليوم راني هنا البلاصة تاع اسول، le stade اسول او تحت، وراني هنا à côté de cette montagne هذه اللي derrière moi، هذه الجبل هذا اللي راه مورايا كاين واحد la grotte يسموها la grotte de l'étranger ولا ثرقورومي le gouffre، يعني la grotte. C'est un objectif باش نجي ليها parce que la dernière fois fausse information جيت لها من الجهة تاع اسول من تحت طلعت c'est une difficulté باش نطلع l'alpinisme وقريب طحت. بصح l'origine تاع la grotte جاية من الجهة هذه، يعني le côté اللي صد الجهة تاع الاخر le village تاع مزدوران. اليوم نصورها ان شاء الله. Voilà, بعد la piste شوفوا la source، la source الماء راه يهبط، c'est source d'eau، هاي la source تاع الماء. ها كمل حتى الطرف les villages هاولك la montagne de جورجورا. Voilà. On est obligé باش نفوت على هذيك. هاك c'est une piste، هذه يسموها la piste، la piste تاع القوري ولا تاع l'étranger، ومن بعد ندخلو لل virage هذا. شوف ال rocher هذا اللي راه جايني، شفت l'arrière، ها يعني تحت جبل و l'arrière نهبط درك انا رايح لهيه. Les montagnes. السلام عليكم. هذه اسمها la grotte نتاع القوري ولا تاع l'étranger. عولت باش نجيبها نشوفها وحدي، جيت نشوفها وحدي. Un peu c'est difficile. Je conseille tout le monde. واحد ما يتمشاش en solo. Bon, c'est un risque اللي درتو انايا. Une chute parce que على بالك c'est une piste étroite ضيقه بزاف وزلجه. Une fausse manœuvre يلقاوك تحت وما يلقاوش. ويلقاوك هذوك اللي يصلحوا يلقاوك. Mais malheureusement يلقاوك détaché ميت ولا. Mais force force formidable. دايما الجبل je conseille tout le monde. دايما الجبل فيه دايما متعه. جديد. تلقى des grottes. واش من les grottes؟ تلقى وين ت reposer. تدرق من الشمس، تدرق منه. كاين une pause، ال moral يريح، l'esprit يكون intact. Alors je conseille tout le monde. مرحبا بكم. اروحوا شوفوا la région تاعنا جبل جرجرة. عندكم مشكل؟ عندكم la page احبيبي دورال، اروح مرحبا بكم. نمتعكم وتشوفوا غير الزين. اللي باغي يتاكد يشوف les vlogs تاعي sur YouTube احبيبي دورال يلقى كلشي. شحال يعجبك الحال كي تلحق un objectif. La première fois échoué، راح شفت grotte ماشي هذاك اللي كنت نحوس عليها. La deuxième هذه هي لحقت لها، ومازال grotte واحدة اخرى بعيدة عليها شوية، c'est un peu risqué، لازم لها تطلع شوية. بصح la grotte هذيك اليوم كي دخلت لها فرحت بزاف بزاف، وكي فرحت شوفوا.